شنو هنا؟ انا رجال حارس من 91، كل شيء ما يتغير. انت حارس؟ اي، انا حارس المنطقه. من ال 91؟ اي والله، من 91. اي، وشنو ايش تحرس؟ هي براغ مطشره وسيارات مقلبه. حارس على شنو؟ مخلينك هنا حارس شنو؟ يلا. على شنو مثلا تحرس؟ اني قال لك مطشره. هاي غراض، يعني هو انا هسه من اطب شنو اللي اريد اخذه؟ إي. ايش اخذ يعني؟ كل شيء تاخذ. شنو الكل شيء وينه؟ تاخذ هذا شو اسمه الجيك مال ابو وين؟ أبو نور. يعني هو عادة الناس تعزل وتسد، لو صارت حوادث. اي. صارت حوادث مال بوق؟ طبعا. ها. والله. هواي انباقت ناس محلات؟ هاي الناس انباقت. انباقت وراحت. وراحت. شلون انت علي من تحرس؟ ها؟ انت علي من تحرس اذا الناس انباقت وراحت؟ هاي هاي. والله ما انت علي. شكرا لك، تحياتي لك يا عزيز. محمد. هذا يقول هذا بكتة. ابو اقول له اقول له هواي ناس اقول له من انباقت. 91 اللي جاي شنو اللي تغير راح؟ يقول يضحك. السلام ورحمة الله. لي اقول له هواي ناس انباقت، يقول لي، اقول له اذا هواي ناس انباقت المن جاي تحرس انت؟ انا ادري. يضحك. اكو شيء غير يتغير غير الحراسة؟ لا ماكو، بس كذا معاناة. لا انت شاء الله خير. العفو، انت حارس بصفة رسمية عند الدولة لو هنا طبعاً، إيه، ها لا، جيد. هاويات. جيد جيد. من قبل جيد. المحلات. جيد جيد، عبالي من قبل المحلات. إيه، حتى من احنا المحلات ومن الدولة. يعني انت مثبت عند مثبت الدولة. الدولة عندنا. جيد. نعم. جيد جيد. انا لاطفتك شوية، شاقيتك. تحياتي لك يا عزيزي.